الرجوع للمقابله، كنظن المقابلة كانت صعيبة بحالها بحال جميع المقابلات. كنا عارفين انه الخصم ديالنا غادي يلعب ما بينات الجمهور ديالو، انه من بعد نتيجة ايجابية خارج الملعب كان حتى هو داخل الملعب ديالو كيحاول انه يدير واحد le résultat positif. حنا aussi كان خاصنا اننا نكونفيرميو هذا ال retour ديالنا في ال championnat. كنظن نقطة احسن من لا شيء. بالرجوع لمجريات المقابله، تنظن سيطرنا en première mi-temps. كانوا عندنا بزاف ديال les moments forts اللي للاسف ما استغليناهمش، mais كتبقى الكره. اللعابه داروا داكشي اللي خصو يدار، عطاو le maximum اللي عندهم، وبقى التوفيق تيبقى من عند الله. aussi جاونا des moments faibles اللي كانوا بامكان المغرب الفاسي انه يخلق لنا مشاكل، mais on a resté solidaires. deuxième mi-temps كنظن كانت مفتوحه، كان بامكاننا اننا نزيدوا نعلوا الوتيره ديال اللعب اكثر من هكا، mais كنظن الامور كتبقى كيف ما قلت في المقابلة اللي قبل، كتبقى ايجابيه. حنا كنحاولوا ما امكن نسترجعوا الثقة ديالنا، كنظن راه حنا في ال bon chemin. voilà، pour le moment حنا مكونسونطرين على اللعابه اللي عندنا. كنظن عندنا effectif اللي riche، عندنا بزاف ديال les profils اللي بامكانهم يعاونونا. chaque match عنده الخصوصيات ديالو وعنده اللعابه اللي بامكانهم يقدموا الاضافه. jusqu'à maintenant ما تنظنش شاغلين بالنا بزاف، mais ضروري ما غادي يكونوا تعزيزات ان شاء الله. mais كنظن احسن تعزيزات هما l'effectif اللي عندنا. بالنسبة لي انا تايق فيهم à 200%، كيعطيو le maximum. كيبقى كيف ما قلت التوفيق هو اللي تنطمحوا ليه ان شاء الله من عند الله. خايف؟ تنظن انا لابس اللوغو ديال بركان، ما عنديش علاش نخاف. donc بالنسبة لي فرقه كبيرة يلا ديا trois titres، ما يمكنش ليا نخاف، ما مسموحش ليا نخاف، وماشي من النوع اللي تيخاف. donc par respect la question ديالك، كنظن بالنسبة لي الامور فهي عاديه. احترمنا الخصم ديالنا لانه خصنا نحترموه، التاريخ ديالو بالجمهور ديالو، وحتى حنا احترمنا اللوغو ديالنا ودخلنا باش نلعبوا ماتش كان 50 50 مع شوية الافضلية ديالنا. ما وفقش الله نجيبوا les 3 points، peut-être كون جبنا les 3 points ما تقوليش لي خايف. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء كنبغي نشكر اللاعبين. كنظن بان مقابله كانت تكتيكيه. واجهنا خصم اللي هو صعيب، لقينا معاه بزاف ديال الصعوبات، ما استطعناش اننا نحققوا نتيجة ايجابية في ظل يعني بزاف ديال العوامل. كنظن بان مقابله النسيان. ان شاء الله مازال تابعنا خدمة كبيره، مازال عندنا مقابلات، ان شاء الله نحاولوا ما امكن اننا نوصلوا للانسجام اللي باغينو ديال 100% باش نحققوا نتائج ايجابية اللي ترضينا وترضي الفعالية ديال الفريق المغربي الرياضي الفاسي. ما يمكنليش نقول لك بان يعني كنظن بان حتى كنتوفر على واحد المجموعة ديال اللاعبين خدام معاهم. نتمنى من الله ان المشاكل ديال les recrutements تحل ان شاء الله، ونستطيعوا اننا نضيفوا شي لاعبين اللي يقدموا الاضافة للهجوم ديال الفريق المغربي الرياضي الفاسي ان شاء الله مستقبلا. هذا الشيء ما يمكنلكش انا نحكم عليه، لان كنظن بان اسامة درفلو كان مع الفريق المغربي الرياضي الفاسي، ما جرى عليه حتى شي واحد، مشى دفع litige la FIFA. كنظن بان وقيلا خرجت له libération. مازال ما عنديش هذا الخبر اللي كتهضر عليه. نتمنى من الله اننا يعني المجموعة اللي كانت عندنا في الاول السنة تجمع ان شاء الله، لان الا تجمعنا ال groupe كامل قادرين ان شاء الله اننا نحققوا نتائج ايجابيه. لان ما نكذبش عليك، اليوم انا خرجت من هذه المقابلة وانا ما فرحانش، لا على الاداء في الشوط الاول ولا على النتيجه، لان هذا الجمهور بحال اللي عند فريق المغرب الرياضي الفاسي حرام انه ما يمشيش فرحان من هذا الملعب. كنظن بان المجموعة اللي كيتوفر عليها فريق المغرب الرياضي الفاسي، يعني اللاعبين اللي كانوا كيلعبوا في الفرق ديالهم اساسيين، يعني ما جاوش غير هكاك للفريق المغربي الرياضي الفاسي. وكنظن بان كاين واحد العامل تاع انه كاين لاعبين اللي لاعبين بزاف ديال المقابلات وكاين لاعبين اللي ما لاعبينش، ما عندهمش le rythme في رجليهم. حنا كنحاولوا ما امكن اننا نقلبوا على الانسجام، لان بالانسجام باش غنحققوا نتائج ايجابية ان شاء الله في المستقبل. ما يمكنليش نحكم نهضر على التحكيم، لان هو طرف من اللعبه، كما كيمكننا حنا نغلطوا حتى هو كيمكن له يغلط. نتمنى من الله ان بحال اغلاط ما تكررش مستقبلا ان شاء الله. فكنظن بان بالنسبة لي من الاول ديال السنه، اول شيء، اول حاجة غادي نقول لك بان le staff فيه اكرم الروماني وفيه السي عبد الرافع قاسي وفيه حسن طالب وسي محمد الجناتي. بالنسبة لي انا، الى رجعت للسؤال ديالك، كنظن بان شنقول لك، يعني مازال تابعنا خدمة كبيره. لاعبين اللي خصهم غير الثقه، خصهم يكتسبوا داك الثقة في نفسهم، لان كما قلتي كرينا بزاف ديال les occasions في المقابلة ديال الرجاء البيضاوي وحتى اليوم، خاصة الشوط الثاني، فمازال ناقص هذاك الفعاليه. وكنظن بان لاعبين اللي ما كانوش كيلعبوا le rythme، ما عندهمش بزاف في رجليهم. فنتمنى من الله بان كما قلت الى هاد اللاعبين وصلوا 100% ان شاء الله يمكننا نحققوا نتائج ايجابية ان شاء الله. ما كاين حتى شي فريق اللي يمكن له حاليا يمكن له يقول لك بانني قادر ننافس على البطوله، والخير دليل هو ان le niveau ديال الفرق كلهم قراب، الا استثنيتي واحد الفريق ولا جوج. كنظن بان مع توالي الدورات. عاد مازال حنا في الثلث الاول ديال البطوله، مازال 20 مقابله، يعني كنظن بان مازال الحال على شكون اللي غيدي ال champion. اول مقابله ديالي يعني من بعد ما لعبنا المقابلة ديال طنجه، انا راني جيت مع 3 الصباح والتحقت بفريق الامل في 11 الصباح تفرجت فيه. حاليا في المجموعة ديال الفريق المغربي الرياضي الفاسي كيتواجدوا 5 ديال اللاعبين اللي هما من الامل، اللي هو القدح، علوم، قسوس، لوميم ومستاري، ومازال لاعبين واحد اخرين اللي يمكن لهم يلتحقوا بنا ان شاء الله في التدريب. ولما لا، لان حتى حنا كنا في المدرسة ديال المغرب الرياضي الفاسي وتاحت لنا الفرصه، وخير دليل عليك انا راني جالس حداكم، راني لعبت عندي 19 عام في فريق المغرب الرياضي الفاسي. شكرا.